وقبل ما نبلش الفيديو ننسى ال like وال subscribe، comment، share شغلاته. يلا نبلش. فكرة الفيديو هي انه انا حبلش مثلا timer لريان بدقيقة واحدة، وهي لازم تحط اي اشي، اي شيء حمرا. ولما تخلص الدقيقة خلص stop، حتترك كل شيء من ايدها، مش تحكي لي بدي اكملها بدي اكملها، ترميه على الارض هيك، ترميه وين ما كان. فهلا الحين بلشنا من حاجة ورقة مقص مرة واحدة. شو هذا؟ يلا. حلو. يلا حجة ورقة مقص، حجة ورقة مقص. انا فزت. okay ريان فازت. فحنبلش لها الدقيقة هون على الموبايل. خليني افتح wait ريان. جاهزة؟ wait. واحد، اثنين، لا ما بصير تجهزي، حطيه على هون، حطيه هون. واحد، اثنين، ثلاثة. لا wait، لا لا لا. يا الله. Restart. واحد، لا cancel. واحد، اثنين، ماسكة. بلشي. هاي الوقت guys ريان لسه معها 55 ثانية، 49 ثانية. وينها؟ الآن حطلع على guys، احكي لكم متى يخلص، حيرن اصلا. مش فاهم. 30 ثانية. يا مجنونة طالعة. ما في اي شيء، يلا. 24. هذا مشون. 15، 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. Done. ما تقربي ايدك عليهم. Run ال timer. هاي جوا. طبعا هيك طلع run ال timer، وطبعا هلا حيكون دوري انا. تحط ال timer هذا بجهز صار. خدي وين مراية هلا. 1، اعطيني. Wait ايش هاي؟ اجهز المراية. Wait بلشي. Wait لا لا. يلا start، يعني واحد، اثنين. لا اتركي كمان. Start. Oh my god. Oh my god. 30 ثانية. ما تكذبي علي. ما تتعدي اي شيء حتى لو وقفنا، ما تخفف تقولي تخفيف. 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1. اتركي اتركي. تركت تركت. Okay ورجينا مكياجك. ما تركتي ولا ارحم منك. شو الارحم؟ هاتي مراية معي. والله مين ازبط؟ قولوا لنا بالله عليك، قولوا لنا. شوف عم بيجي من ايدي كل وسخ. قولوا لنا مين ارحم، انت ولا؟ Wait عم بيجي من ايدي وسخ. Okay شعرك كشكش. Okay هلا احنا حورجيكم هذا هو نهائي دقيقة واحدة make up. احكوا لنا تحبوا مين احلى. طلعوا. هاي انا. معي انا. ورجيني شكلك بالمراية. ورجيني. انا احسن، انا احسن. هلا الجولة الثانية بدنا نسرح شعراتنا بدقيقة واحدة. ورح دقيقة واحدة رح تبلش كمان. هلا حنفتح شعراتنا اول. مش نسلكهم. شعري مصفكه مشطه برجعنا. جيبوا مشطي. Guys guys هلا احنا فردنا شعرنا بعد ما كان مربوط، وهلا رح نرجع نربطه بس بدقيقة واحدة. يمكن ما نربط، يمكن نعمل تسريحة غير واشياء ثانية، صح؟ اعمل اللي بدك اياه. حبلش دقيقة. جاهزة؟ نختار طويل. والله ما عارفة. مش عارفة شعري كسكوسة كيف اسلكه. جاهزة؟ حبلش لك ال timer. مش جاهزة. واحد، لا نسيت. واحد، اثنين، ثلاثة، بلشي. كيف اعمل انا؟ انا ما عليك الوقت، وانت ما تحكي لي الوقت، حسوي هيك. لا بدي اسويه انا. اخذي وقتها يا بنتي. هاي تسريحة. لا لسه ما خلصت. احلى اشي معاكي 39 ثانية. yay سوت تسريحة. كمي. guys هي مو تسريحة ماما. تسريحة بالنسبة لي. ما تصغر ثانية. سمي. لا زيدوها. لا خربت. oh my God ما صار شيء اصلا، ما في شيء، ما سويت شيء على فكرة. 16 15 14 13 12 11 10 9 8. خلصت. okay مرة دقيقة اتركي شعرك. guys ريا سوت اشي بالنسبة لكم احكوا تحت بال comments، فهلا حيصير دوري بس خليني امسكي وقت ما تبلشي. بلشي ريان. 1 جاي استني احط قدام راسي. يلا استني ما تبدأي، اتركي اي شيء. يلا اتركي اي شيء. يلا اتركي. ما معي شيء غير البوكلة. والله كنت فيني اربط انا. سوي like ميسي بونا وهيك شيء. عندك 8. okay جهز، ما في يتحرك. خسيسته. لا شيل ايدك. wait stop stop. فاخر اشي انا وريان حبينا بس اوريكم كيف احنا نعزف بالاورج. قولوا من احلى. وانا وريان كثير بنحب الاورج، بس ريان بتحبه اكثر مني، دائما دائما بتصرعنا فيه وبتتعلم اغنية Faded اكثر كثير. فانا حسوي لكم مقاطع وريان حسوي مقاطع، ويلا لك ما حنعمل من كل اغنية، حنعمل مقطع كثير صغير عشان ما ناخذ. احكوا لنا بال comments مين احلى. انا احلى. نشوف نشوف. خلينا نجيب بيانو ونشيل هاي الخبيصه اللي قدامنا. okay let's go. استحيل هنا. شعرك منيح. هي ماما. هاي البيانو تبعنا والاورج تبعنا، فهلا رح نشيل هاي نحطها على الدفاتر عشان تقدروا تشوفوا. مش في بدون هكذا. فهلا ريان حتبلش. يلا بلشي. okay احكي رح اعزف مع طلعت. اول شي نبدا ب Faded. Faded okay ما تخلصيني.